خوتي وحبابي العزاز على قلبي، جيت نستشر معاكم واحد الاستشاره. الله يرحم لكم الوالدين، الناس اللي خدامين في دومين ديال الطب وداكشي والصحه وهذا، والناس اللي عندهم درايه بالقانون. عندي لكم واحد السؤال، الله يرحم لكم الوالدين. واش ممكن هنايا في المغرب واش ممكن نبيعوا سبيرم ديالنا؟ طب مثلا انا السبيرم ديالي نبيعوا، علاش هذا الشيء هذا؟ لانه البنات كيكثروا عليا انا من هذه القضيه هذه ديال انا بغيت ولادي يكونوا بحالك، انا بغيت ولادي يكونوا كيشبهوا لك، انا بغيت ولادي يكونوا بحالك في العقليه. انا سهله مالا نبيع سبيرم، يمشيو هما يخصبوا به البويضه ديالهم، يولدوا الاولاد، ومن بعد نديروا واحد ورك شوب كبير ونطلعوا شي هربان مساطي ونغيروا المغرب. سولوا لي هذه القضيه واش كاينه قانونيا، واش بوسيبل؟ الا كانت والله بغيت نديرها معاكم. تعرفوا الرجال علاش قادين. عندك الحق انك تسال واحد السؤال، واحد التساؤل يجيك مع راسك، تقول اللي غيدير هكا نيت واي نوت، نيت يتزوج ويولد مع هادي ويطلق ويتزوج مع اخرى، ولد ويطلق ويتزوج مع أخرى. انا هضرت على انني نبيع السبيرم ديالي على اساس قانونيا نكون محمل حتى مسؤوليه، صوف التربيه. ما فياش انايا اللي يسد قبل شي وحده نقرب ولا شي حاجه غير يدخل ليها داكشي اللي داخل ولا يدخل ليها الافكار ويخرجوا. دونك انا ما باغيش انا هاد اللعبه هادي. انا قلت السلام عليكم، ياك انت باغا مني انا الاولاد، ماشي باغا مني نربيك انت. دونك العافا غنبيع عليك وما بقى بيني وبينك والو. يا على قال لك اسيدي تبرع بهذا الشيء. الا كنتي بصح باغي تساهم تطور الاجيال نتبرع. واش انا غنحام راسي من التبرع باش نتبرع عليكم؟ ايوا نيت اشوف الكونطرا امور مقننه. هذا كاينين سميتو كل بوند كيحط على شي حاجه. دابا نصوب لكم الكونطرا، غنعطيكم المثال ديال الكونطرا اللي خصني. كونطرا امور مريقله بحال هكا، راه غنعطيكم شي حاجه نقيه، راه ماشي تخربيق. غادي نعطيك انايا داك ماشي الهجين، سلاله نقيه وتتميز باجنحه طويله وزغب اسود. غادي دي معاك واحد الكاليتي ماشي تخربيق ولا. وما نبغيوش حنا كاع نوصلوا معكم لواحد المسائل اللي هما لافوكا دابا لوبريفيون. انا بلا ما نحسبوا واحد داكشي ديال اكاجو الزبيب وهذا سميتو كاع ما نحسبوه عليكم. حنا داكشي من عندنا يلاه اللي هاي ليها. وبعد ما تقوت ما تجيش تقول هاد رايك. حنا في المغرب كلشي الاسهم نازلين، طالع عندنا الخصوبه اللي طالعه، كلشي كيولد تبارك الله. الاولاد رانا نانفيستيو في هادشي ديال الولاده في المغرب والخصوبه، هما نبيعوا نشريو فيه وغنوليو بخير تبارك الله. تبارك الله كيتبعوني من العالم تبارك الله. شي كل واحد في شي بلاد تيقول لي هنا والله حتى كاينه هاد القضيه هادي، خدامين الناس كيبيعوا ما كاينش غرام ديال المشكل. افيك كرون بليزير. ايوا راه الناس حنا بغينا بلادنا تطور، ولا حنا كاع نقدروا نصدروه. علاش ما نديروش اليد في المد والجزر حتى وكان يتقاد لنا الشغل؟ بعد مرة صافي راه مفقوس بنادم. واحد في التقنين القنب الهندي في المجال الطبي، ونقادو غير طبي بعدا هو الاول. شوفوا المشكل عندنا معاه اللي خلق لنا واحد عاهه سيكولوجيه. نتفاهموا حنا وهذا الشيء اللي كنعيشوا بعدا، وديك الساعه نشوفوا حنا بحال القنب الهندي ولا ما بلاد والله ما يكمي. والله القسم ما يكمي كاع الحشيش. نساه بغيتي تكمي الحشيشه باش يسل لاغاج. خليوني ساكت. واش قريتي بنادم في ميريكان تيبيعوا $1000 الشهر تيخلص بها قرايته؟ بنادم ولادو كيصرفوا عليه مازال ما تولدوش. ونعم الذريه الصالحه، ونعم الامثله، ونعم النجاحات، ونعم التطور، ونعمه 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 ونعمه. وفينا هي النعمه، وراك عارف فين كاينه النعمه. تماك الكتله. والعيالات الدولة حقكم. واش كتشوفوا شحال تتسوى البيضة؟ بيعوا البيض، خليو العيالات يبيعوا البيض. بيضوا ما طالعاش كونفينمون. بعد مجالس كيجوك لي غير بيع البيض، ما يجوك لا لي غير ما يجيك لا وجع لا والو. بيع البيض، ما كاين بيع البيض. الدراري البنات مباركم سؤال عليكم وعلى سلامتكم. انا نحط لكم ستوريات يكون داكشي طويل، ولكن نسمعوا مزيان باش ما تدوش شي معلومه غلطه تجيبوا لنا سبتكم. مباركم سعود، تقولوا ما جبناش العز، تقولوا ما كنمشيوش للمواضيع اللي خصهم يتناقشوا وخص بنادم يعرفوهم.
ردوا لنا نتوما على داك الخزعبيلات ديالكم، ما ستونا والو، ما فتافنا معكم تا وزا. هاك اسيدي صوتوا عليا من الاخر وغادي تشوفوا التغيير بلا قوه الفلسفه الخاويه. هاد القضية ديال تعطي لو سبرم ديالك ولا تبيعو ça existe au Maroc. Donc il y a des donneurs de sperme. Il y a une clinique sur Casa, Frandi. Mais le مشكل كاين c'est que la personne, en fait, le donneur du sperme, l'identité ديالو كتبقى anonyme, et même la personne qui reçoit le sperme, bien sûr, l'identité ديالها كتبقى حتى هي anonyme. Mais apparemment خرج قانون جديد, c'est-à-dire que le bébé, donc avec l'enfant, من غادي يتزاد, et lorsqu'il aura 18 ans, il aura le droit de connaître l'identité de la personne qui a le sperme ديالها. Donc هادشي parce que j'en avais fait des recherches consultes, j'étais intéressée par le sujet هذا, وهادشي اللي قالوا لي. Et ça coûte vraiment cher. Donc ça coûte la peau des fesses. ماشي بحال في l'Europe ou là في les États-Unis ou la clinique سميتها AFC. Donc c'est la première clinique de fécondation qui est agréée. C'est une sorte de banque de sperme. Donc tu peux partager l'information, ça me fera vraiment plaisir. Ou apparemment il y a aussi un salaire. Je sais pas si ça existe aussi au Maroc ou là ou mais apparemment là كاين. Ça marche. Donc l'audio, il y a pas de problème. كلك تبارطاجيه. ما عنديش مشكل. غير هو les donneurs de sperme زعما les hommes راه ما كيتخلصوش فحال لي فام اللي كيعطيو لي اوفول. السالير ديالهم فريمون il dépasse de loin le salaire ديال الرجال, باسكو المراه كيعطيوها un minimum de entre 2000 euros حتى 3000 euros. Par contre, الراجل كيعطيولو à peine, enfin entre 35 euros ou 70 euros par échantillon ديال le sperme. Mais هادشي كاين, انا جو بارل في لوروب, هنايا في المغرب لا ديال le sperme. Mais هادشي كاين, انا جو بارل في لوروب, هنايا في المغرب لا. مي جوست لوبيراسيون زعما داك البروسيس كامل, زعما من ما تلقى لو دونور دو سبيرم و لو ترانسفير و في هذا ليتا دو غروسيس, داكشي كامل زعما لوبيراسيون كامله كتطلع غاليه. وفي المغرب راه كلشي كاين, غير بنادم ما كيهضرش على داكشي, كيقابلوا لنا غير داك التخربيق وداك الكلاغ. مي سا اكزيست او ماروك depuis un moment الصراحه, غير هنا ما كيهضروش على داكشي, alors que c'est très important بنادم يعرف. و les chiffres que je te communique c'est pas des chiffres exacts, فهمتي؟ زعما ما كاينش شي حاجه اللي تقدر تكون 3000 euros, تقدر تكون 5000 euros, تقدر يكون كثر, يقدر يكون قل, مي سي اون موين, فهمتي؟ دونك كيمشيو على هاد لا موين هادي. انا سخرنا لكم لوجه الله. ها باش تشوفوا دابا غادي نقول لكم واحد الحاجه. مساله ديال الفلوس, مساله ديال الخلاص ودوك النوامر اللي كتقول راه كتهضر على لوروب, هذاك الاثمنه ديال هنايا سير قلب على راسك, سول شوف اشنو كاين. اما في لوروب راه دوك الاثمنه اللي كتقول هما اللي كاينين في لوروب. دونك هنايا قلبوا على راسكم, راكم سمعتوا السميه ديال لا كلينيك, سيروا شوفوا سولوا بحثوا طبوا راسكم. انا اصلا راه تندير الطلعه وهذا الشيء كامل غير باش نجبد مواضيع بحال هكا وباش نوصلوا لشي معلومات هكا, حيت ما كاينش اللي كيمشي يدق في هذا الشيء لانه حكا لي طابو. مع حتى شحال هادي هما اللي طابو مازال ما بغاو يطيبونا كلهم. خلاص خليوني انا حامض, غنمشي نعس شي شويه لان خصني نمشي نخدم. تحياتي. واحد البنت اخرى هادشي اللي بارطاجيت, صيفطت لي واحد البنت اخرى دارت هي حتى هي لي ريشيرش ديالها وقالت لي بانه المشكل اللي كاين هو انه سي كونتراديكتوار, وهادشي يخالف الدين, لانه يقدروا واحد جوج ديال الخوت باغ اكزومبل ينوضوا يتزوجوا هكذا. ولكن الا سمعتوا الاوديو اللي قبل ديال البنت اللي قبل, قالت لي راه ملي كيوصل عندهم 18 عام اللي هو السن القانوني للزواج, من حقهم يعرفوا شكون هو الاب الجيني ديالهم ولا شكون هي الام الجينيه ديالهم, باش ما يوقعش هذا المشكل. جو بونس الا كان هذا هو علاش غتكون هذه اللعيبه محرمه, كنظن باللي قابله للنقاش من هذه الناحيه هذه, ولكم واسع النظر.
اخر ما غادي نحط اليوم هو هاد ستوري هادي. كاينين شي ناس كيديروا واحد الغلط وغيبقاو يديروا فيه وغادي يبقاو يعاودوا فيه. انا غادي غير ننبه ليه باش اي واحد كان كيجيو دوك التخربيقات ما يبقاش يفكر فيهم. ما عمرك ما تشد فكره عامه وتحطها غير على راسك كانه الوجود فيه غير انت ومشاكلك وحياتك. كي غيدير هاد الانسان هذا اللي غيعطي ولدو والناس غادي يكبر ولدو بعيد عليه. راه كاينين دي كوبل مزوجين بعدا وما تيولدش الراجل ولا ما كتولدش المراه. ما كبالكم نتوما هاد الحاله هادي كاين عرام ديال الناس كيتباغاو واحد فيهم ما تيولدش محتاج واحد يتبرع عليهم بالسبيرم ديالو ولا بالبويضه ديال هذا. ابسط مثال راه منه ملايير. دونك صافي الله يرحم الوالدين بركه من داك الشيء ديال العقد نفتحوا شويه وخذوا الامور بطلاقه. حنا كنديسكوتيو صافي.